تقطع حرفيا وشعرها بايظ وشعرها تالف وعايزه حاجه تطريها ماشي وتنعمه تيجي تاخد الزيت ده. تمام رهيب تحفه التحفه. طب انا جربت من عندك دودي ده موجود يا مرمر؟ ايه خلص بس ده اقوى منه في الترطيب. ده بكام ده يا مرمر؟ ب 75. حلوه قوي. في شنطه طيب. حاضر. بصي بقى اللي شعرها متقطع وعامله كرياتين وعامله بروتين واللي بنتها شعرها هايش ومش لاقيه له علاج تيجي تاخد ده كمان. بكام ده يا مرمر؟ ده ب 100 جنيه حرفيا والله العظيم وحياه ربنا. شامبو وبلسم لا يعلى عليهم. تمام. حاضر. الناس اللي كانت بتسالني على سيرم الارجان اهو جه ماشي. وعايزه اقول لكم حاجه جامده وحاجه فخر من الاخر حلوه قوي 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 للناس اللي شعرها تالف من البروتين والكرياتين وحنا الفرد. بكام ده يا مرمر؟ 120. 120 ماشي. صابونه ايه؟ صابونه دي حلوه دي. الصابونه دي يا جماعه والله العظيم للناس اللي عندها حب شباب انسي علاج رهيب ليها وفعلا بتفتح جامد جدا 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 مكان الحبوب بطريقه مش طبيعيه. حلوه قوي. ولو الحبوب في الجسم كله بتشيله. تمام تسلم ايدك يا مرمر. الصابونه دي يا جماعه ب 50 جنيه. صابونه بكام قلتي؟ ب 50 والغسول بتاعها ب 75 والملح بتاعها ب 50 جنيه. تمام. شغلنا اهو يا جماعه متبستر كله مفيش كلام. ايه؟ لا انا مفتوحه عشان ناخد العينه. انا حسبتك على المسطره. انت خدتي ايه ده بقى يا مرمر؟ ايلاينر. طب ماشي بتقول لك انت تعالي شوفي اللي انت هتاخديه. طب ما تشوفي حاجه تحتيكي يا ماما. هنتدلع كمان. اللي هو تاتو. تمام ب 50 جنيه. تمام.